ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نشوف فيه لا كوريكسيون ديكزام ليكونومي مونيتير اي فينانسيير تاع يونيفرسيتي السلطان مولاي سليمان. دونك كما كتشوفوا هذا هو ليكزام اللي فيه جوج لي دوسي. دوسي 1 فيه شوية الكالكول و دوسي 2 فيه شي حاجة تيوريك. دونك نبداو على بركة الله. نشوفوا السؤال الأول اللي فيه لي زاغريغا مونيتير اللي فيه لا سيركيلاسيون des billets et monnaies mis en circulation, les encaisses des banques, la monnaie scripturale, les placements à vue aux trois actifs monétaires et M3. وفي التحت عطانا لو طو دو ريزيرف مونيتير اوبليغاتوار اون بورسونتاج. السؤال الأول طلب منا calculer en pourcentage le coefficient de détention de monnaie بالنسبة لجوج لي دوري بالنسبة لأكتوبر 2008 و أكتوبر 2019. السؤال الثاني calculer le multiplicateur de crédit. والسؤال الثالث سي بنك المغرب décide d'injecter 10 milliards de dirhams de la base monétaire au profit des banques. Calculer la variation théorique estimée de M3 pour les deux périodes. دونك كما كتشوف هنا في الطابلو خاصنا لا سيركولاسيون فيدوسيير بالنسبة أكتوبر 2008 وكذلك M3. وبالنسبة ل 2019 ما عطيناش لا سيركولاسيون فيدوسيير ولا موني سكريبتورال. دونك على بركة الله نشوفو التصحاح. بالنسبة لاني 2008 لا سيركولاسيون فيدوسيير باش نحسبوها عطانا لي بيي اي موني مي اون سيركولاسيون و لي زونكاس دي بنك. دونك باش نحسبو لا سيركولاسيون فيدوسيير غنشدو لي بيي و غادي نقصو منهم لي زونكاس. علاش غادي نقصو لي زونكاس دي بنك؟ حيتاش كيف ما كنعرفو كيما كنا شرحنا في الكور بلا الى مثلا ديبوزيتي فلوسك في البنكة فإنها بحال كتقيد في جوج لي كونط بالنسبة لي بنك وبالنسبة في لا موني سكريبتورال. داكشي علاش كنقصوها من لي بنك باش تبقى مسجلة غير في لا موني سكريبتورال. الا ما دارش بحال هكا بحال غادي تسجل جوج مرات. دونك ديما لي زونكاس دي بنك كنقصوهم. داكشي علاش لا سيركولاسيون فيدوسيير كتساوي لي بيي اي موني موان لي زونكاس دي بنك. يعني غنهزو لي مونطو اللي عطاونا تما 130678 ناقص 5619 اللي تعطينا 125059. دونك غادي نجيو غنحطو هنا بلي لا سيركولاسيون فيدوسيير كتساوي 125059. صافي لا سيركولاسيون فيدوسيير عندنا، لا موني سكريبتورال عندنا، لي بلاسمون ا فيو كاينين، اوتر اكتيف مونيتير كاينين. يعني غاد خصنا ام 3 غادي نجمعو لا سيركولاسيون فيدوسيير مع لا موني سكريبتورال اللي هي ام 1. ام 1 الا زدنا عليها لي بلاسمون ا فيو غتولي ام 2 و ام 2 اللي زدنا عليها اوتر اكتيف مونيتير غتعطينا ام 3. دونك نشدو هاد المونطو هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا وتخرج لنا ام 3. يعني M3 كتساوي لا سيركولاسيون فيدوسيير بلس لا موني سكريبتورال بلس لي بلاسمون ا في بلس اوتر اكتيف مونيتير. غنهزو لي مونطو اللي عطاونا تما هما هادو غتعطينا 773827 مليون دو درهم. دونك هذا الكالكول يقدر يكون فيه شي غلط. المهم عاودو الحساب الا كون غلط شي حاجه. المهم غير طريقه تفهمو هذا هو المهم. الكالكول نقدر نغلط في حاجه عاودو الحساب. صافي M3 كتساوي لا سيركولاسيون فيدوسيير بلس لا موني سكريبتورال بلس لي بلاسمون ا في بلس اوتر اكتيف مونيتير. صافي هنا كنكونو حسبنا M3. غنهزو المونطو غادي نحطوه هنا باش يكمل لينا الطابلو بالنسبة 2008 أكتوبر. نمشيو نشوفو بالنسبة 2019. بالنسبة ل 2019 عطاونا هنا M3 اللي غادي خصنا هي لا سيركولاسيون فيدوسيير ولا موني سكريبتورال اللي معندناش. بنفس الطريقة بالنسبة ل 2019 لا سيركولاسيون فيدوسيير هي 263408 ناقص 14760. بالنسبة ل 2019 لي بيي ديما موان لي زونكيز 263408 ناقص 14760
غتعطينا 248,648. نفس الشيء غادي نجيو غادي نحطوه في الطابلو. لا سيركولاسيون فيدوسيير بالنسبة ل2019 هي هادي. من بعد غادي يخصنا لا موني سكريبتورال، هاد المونطون هذا غادي يخصنا. دونك غير بشويه نشوفو حنا الطريقه اللي نخدمو بها. حنا كنعرفو بلي M3 هنا راه عطاونا M3 ها هي عندنا. حنا كنعرفو بلي M3 كتساوي M1 بلس M2، يعني M1 فيها لا سيركولاسيون فيدوسيير بلس لا موني سكريبتورال، حسبناهم هاد بجوج عندنا. الا زدنا عليهم لي بلاسمون افي غنكونو حسبنا M2، و M2 الا زدنا عليها اوترو اكتيف مونيتير غتعطينا M3. وبالتالي حنا اللي خاصنا هي لا موني سكريبتورال. علاقة رياضية، لا موني سكريبتورال هي M3 نزيدو هادي نجيبوها هنا، M3 ناقص لا سيركولاسيون فيدوسيير ناقص لي بلاسمون افي ناقص اوتروز اكتيف مونيتير. هاد لي مونطون كاملين عندنا غادي نهزو هذا وهذا هذا و M3 عندنا. وبالتالي لا موني سكريبتورال كتساوي M3 اللي هي مليار و 334,019 ناقص لا سيركولاسيون فيدوسيير اللي حسبناها 248,648 ناقص لي بلاسمون افي. لي بلاسمون افي ها هي عطاونا 165,193 ناقص اوتروز اكتيف مونيتير 300,955. صافي الا حسبنا هادشي كامل يعطينا 619,223 مليون دو درهم. دونك صافي غادي نجيو نحطو ان موني سكريبتورال هذاك المونطون اللي خرج لينا. ها هي لا موني سكريبتورال 619,223. دونك هذا تيبقى غير كالكول، عاودو الحساب لا نقدر نكون غلطت في شي حاجه، المهم غير الطريقه تبان لكم، هذا هو المهم. دابا نمشيو نشوفو لا كيسيون. Calculer en pourcentage le coefficient de détention de la monnaie fiduciaire au Maroc pour les deux périodes. حنا عارفين بلا كيفاش كنحسبو le coefficient de circulation de la monnaie. Le coefficient de détention de la monnaie هو B كتساوي لا سيركولاسيون فيدوسيير مقسومة على M1. بالتالي إلا مشينا ل 2008 لا سيركولاسيون فيدوسيير هي هادي 125,059. ها هي لا سيركولاسيون فيدوسيير خرجناها بقات لنا M1. حنا M1 عارفين بلا فيها لي سيركولاسيون فيدوسيير بلس لا موني سكريبتورال، يعني غنهزو هاد المونطون هذا زائد 345,691. ها هو يعني لا سيركولاسيون فيدوسيير و M1 اللي فيها لا سيركولاسيون فيدوسيير بلس لا موني سكريبتورال فوا 100 تنضربها في 100 باش تخرجنا بالبورسونتاج وتعطينا 26.56%. هذا هو لو سيركولاسيون لو كوفيسيون دو ديتونسيون دو لا موني بالنسبة ل 2008. دابا نمشيو بالنسبة نشوفو 2019. لا سيركولاسيون فيدوسيير كنا حسبناها ولا موني سكريبتورال حتى هي حسبناها. دونك هادوك جوج لي مونطون اللي خرجناهم حنا احتاجيناهم باش نخدمو بهم في هاد السؤال هذا. بنفس الطريقة لا سيركولاسيون فيدوسيير مقسومة على M1 هي 248,648 اللي كنا خرجناها، ها هي مقسومة على M1 لا سيركولاسيون فيدوسيير بلس لا موني سكريبتورال. لا موني سكريبتورال هي 619,223 فهي فوا 100 باش خرجنا بالبورسونتاج وغادي تعطينا 28.65%. دونك سالينا السؤال الاول اللي قال لك لو كوفيسيون دو ديتونسيون دو لا موني. نمشي للسؤال الثاني، calculer le multiplicateur des crédits pour les deux périodes. le multiplicateur de crédit بالنسبة 2008 وبالنسبة ل 2019 هو M
و M كتساوي واحد مقسومة على B بلس R موان R في B. باردون. هاد لي مونطو اش غادي نحتاجو؟ واحد مقسوم على B. B هو اللي حسبنا 26.56%. B بلس R عطاه لينا في التحت هو لو طو ريزيرف موني اوبليغاتوار هو 15%. يعني أنا نعوضو زائد 15% ناقص R في B 26.56% في 15%. فاش غادي نحسبو هادشي كامل يخرج 2.66. عاودو الحساب لا نكون غلط. دونك بالنسبة ل 2008 تعطينا 2.66. مثلا إلا في الراتراباج طلب منكم لانتربريطاسيون تاع هاد الشي اللي خرج لكم. اش كتعني 2.66؟ كتعني بلا إلا بنك المغرب بعت واحد الورقة تاع 100 درهم فإنه لا ماس مونيتير كتزاد ب2.266 درهم. نعاودها، إلا لانتربريطاسيون تاع 2.66 إلا بنك المغرب طبعت واحد العملة تاع 100 درهم فإنه لا ماس مونيتير كتزاد ب266 درهم. هادشي كنا شفنا في الكود. نفس الشيء بالنسبة 2019 ام كتساوي واحد مقسوم على 28.56% اللي كنا خرجناها ها هي بلس ار طالع لنا بالنسبة للطو دو ريزيرف بالنسبة ل 2019 هو 2%. يعني غنعوضو بي بلس ار موان ار فوا بي 28.65 2%. غتخرجنا 2.3.32. الانتربريطاسيون تاعها هي إلا بنك المغرب طبعت واحد العملة تاع 100 درهم فإنه لا ماس مونيتير كتزاد ب 332 درهم. دونك جاوبنا عليه. نشوف دابا السؤال الثالث. Si Banque le Maghreb décide d'injecter 10 milliards de dirhams de la base monétaire au profit des banques, calculez la variation théorique estimée de M3 pour les deux périodes. دونك حنا عارفين العلاقة اللي كتجمع لا باز مونيتير مع لا ماس مونيتير هي هذه. لا فارياسيون دو لا ماس مونيتير كتساوي لا فارياسيون دو لا باز مونيتير فوا ام هو الملتيبليكاتور. دونك لا ام حسبناها بالنسبة ل 2008 و 2019. لا باز مونيتير عطانا كتساوي هي 10 مليار. هيا انجكتي 10 مليار دو درهم دو لا باز مونيتير. يعني وقال لك حسب M3 et calculer la variation de M3. M3 هي لا ماس مونيتير. يعني نشدو لا باز مونيتير 10 في ام باردون بالنسبة ل 2008 10 في ام 10 2.66 اللي خرجت لينا هنا ها هي 10 في 2.66 غتعطينا 26.6 26.6 مليار. دونك باش نحولوها للمليون غنضربوها في 1000 باش تعطينا 26600 مليون. وهنا إلا بغيتي تزيد وتبين للأستاذ بلي راك فاهم مزيان غتشد هاد 26600 مليون وغتزيدها على لا ماس مونيتير اللي كانت معطية. غتزيدها على لا ماس مونيتير اللي خرجت لينا هنا زعما بشحال تزادت. إلا انجكتينا 10 مليار بشحال غادي تزاد لا ماس مونيتير كاملة. تشد هداك الموضوع اللي خرج لينا تاع لا ماس مونيتير وتزيدها على هاد المونطون هذا باش تبين الأستاذ راك فاهم مزيان. دونك غير اللي بغا يزيد. أما حتى لهنا راك خرجتي السؤال راه صحيح. نفس الشيء بالنسبة ل 2019 لا ماس مونيتير M3 كتساوي لا باز مونيتير فوا ام. لا باز مونيتير ام هي خرجت ليا 3.32 في 10 غتعطينا 33.2 مليار. باش نحولها للمليون غنضربوها في 1000 اللي غتعطينا 33200 مليون. دونك إلا بغيتي تزيد وتجمع هاد 33200 مليون مع لا ماس مونيتير اللي كنزيد مع هاد المليار و 344019 إلا بغيتي تزيدها باش تبين للبروف بلي راك فاهم مزيان. دونك حتى لهنا نكونو جاوبنا لي كيسيون دو كالكول. نمشيو للدوسي الثاني اللي فيه دي كيسيون تhéoriques. السؤال الأول explique les incohérences et les incompatibilités éventuelles entre une politique de crédit et une politique de change. دونك هنا باش نفهمو هاد البارتي مزيان انا درتها في هاد الخطاطة وغادي نشرح باش الفكرة تبان مزيان.
اي دوله باش تزيد في لا كرياسيون مونيتير تاعها، اش كدير؟ الحل الاول هو لا بيس دو طو دانتيغي. علاش؟ باش الدوله قد ما هبطات لو طو دانتيغي كتعاون الناس باش ياخدو دي كريدي. مثلا كان ب7 رجع ل5%. نشوف انا باش نبغي ناخد كريدي غادي يشجعني هذاك لا بيس دو طو دانتيغي باش ناخد دي كريدي اكثر. وبالتالي هنا نكونو درنا لا بوليتيك دو كريدي، يعني هبطنا لو طو دانتيغي. ولكن هادشي من جهة أخرى كنكونو حنا في واحد المشكل آخر. مثلا أنا ما بيش نهز كريدي، ولكن بغيت نحط فلوسي في البنكة، لا سبيكولاسيون. فبالتالي فاش غادي نشوف الطو دانتيغي هبط من 7% ل5%، ما بقاش واحد لا سيتوياسيون فافوغابل بالنسبة ليا، يعني بحال ما غاديش نربح فيها بزاف. داكشي علاش غادي نطيح في مشكل تاع لا فويت دي كابيتو، يعني غنهز فلوسي وغادي نمشي لشي بنكة أخرى اللي فيها الطو دانتيغي هابط. والدولة فاش غادي تشوف، لا بنك سونطرال فاش غادي تشوف لي فويت دي كابيتو، يعني الناس كيهربوا يهزوا فلوسهم وتيمشيو لدي بنك أخرين، غادي باش تحل هاد المشكل هذا غادي تأوغمونطي لو طو دانتيغي، يعني لا بوليتيك دو شونج. كما كنشوفوا بلا في الاول هبطنا، من بعد طحنا في مشكل، من بعد طلعنا طو دانتيغي. يعني لي دو بوليتيك دو كريدي او دو شونج ما بيناتهمش واحد التناسق ولا واحد التكامل، يعني بحال واحد كيكمل الاخر. في الاول هبطنا طو دانتيغي، من بعد طلعناه، من بعد شويه نقصناه، من بعد طلعناه. يعني ماشي كل بوليتيك كتكمل الاخرى ولا ماشي متناسقين، يعني شويه كنهبطوا كنطيحوا في المشكل وكنطلعوا. يعني شي ما كنديروا بحال نبقاو في دائرة مفرغة ما كنحققو حتى شي هدف. هذه هي l'incompatibilité entre la politique de crédit اللي كتركز على لا بيس دو طو دانتيغي، اللي كنطيح في المشكل تاع لا فويت دي كابيتو. ها هو اللي من بعد باش كنبغيو نعالجو هاد المشكل كان اوغمونطيو لو طو دانتيغي، يعني بوليتيك دو شونج. وبالتالي ما يمكنش في نفس الوقت يكون عندنا واحد الطو دانتيغي هابط باش نشجعو الناس ياخدو دي كريدي، في نفس الوقت ما يكونش عندنا المشكل تاع لا فويت دي كابيتو. يعني بحال جوج لي بوليتيك ما بيناتهمش واحد التناسق. هذا السؤال الاول انا درتو في خطاطة باش نخلي كل واحد يكتبو بطريقته. انا شرحت لكم غير الفكرة، كل يكتب بالطريقة اللي كتبان ليه مزيانة. نشوفو السؤال الثاني. Expliquez pourquoi les dépôts de l'administration centrale sont généralement exclus des agrégats monétaires. يعني فاش تنبغيو نحسبوا لي زاغريغا مونيتير M1 و M2 و M3 ما غتلقاش واحد البلاصه سميتها لي ديبو دو لادمينستراسيون سونطرال. علاش؟ حنا نشرحو. لي ديبو دو لادمينستراسيون سونطرال يعني بنك سونطرال ولا بنك المغرب sont généralement exclus des agrégats monétaires car c'est un secteur neutre et ne réagissent pas aux activités macroéconomiques. Si Banque centrale émet 10 millions de dirhams, il n'obtient aucun bénéfice et aucune perte. L'objectif principal de l'administration centrale, c'est le contrôle de la masse monétaire en circulation et injecter la monnaie dans les situations sous liquidité et retirer la monnaie en situation sur liquidité. Donc l'administration centrale, c'est un secteur neutre. La Banque centrale ou la Banque Maghreb, علاش فلوسها ما كيدخلوش في لا ماس مونيتير M1 M2 M3؟ علاش؟ حيتاش البنك المغرب واحد السيكتور محايد نوتر، ما تيدخلش في لي زاكتيفيتي ماكرو ايكونوميك. مثلا الا بنك المغرب طبعت واحد 10 مليون تاع الدرهم، ما كتربح ما كتخسر، هادشي علاش قلنا نوتر، ما رابحه ما خاسره. اصلا لوبجيكتيف برينسيبال دو لادمينستراسيون سونطرال، علاش هي مديوره اصلا هاد لادمينستراسيون سونطرال، هي تكونترولي لا ماس مونيتير اون سيركولاسيون، تشوف شحال تاع فلوس كدور في ليكونومي تاع البلاد. الا كانت لا موني ناقصه كتزيدها، الا كانت سو ليكيديتي كتزيد الفلوس، والا كانت سور ليكيديتي كتنقص الفلوس. يعني لادمينستراسيون سونطرال لي ديبو تاعهم ما كيتحسبوش في لي زاغريغا مونيتير، حيتاش سي ان سيكتور نوتر، فلوسو ما كيدخلش في الاقتصاد، حيتاش هي اصلا ما كتدخلش
في زاكتيفيتي ماكرو ايكونوميك، ما كتبيع ما كتشري، ما عندهاش علاقه بال لي زاكتيفيتي. كونترولي لا ماس مونيتير اون سيركولاسيون، كانت فلوس ناقصه كتزيدها، كانت فلوس كثيره بزاف كتنقص منها باش ما نطيحوش في الانفلاسيون. دونك لادمينستراسيون سونطرال ايت ان سيكتور نوتر محايد. هادشي علاش فلوسو ما كيدخلوش في في لا ماس في لي زاغريغا مونيتير M1 M2 et M3. دونك هذا كان كل ما يخص ليكزام تاع ليكونومي مونيتير اي فينونسيير. كنتمنى ان نكون وضحت لكم الفكره وشرحت لكم. ان شاء الله بالتوفيق للجميع. نتمنى ان الشرح تاعي يكون مفيد. دمتم في رعايه الله، نتلاقاو في فيديو جديد. بالتوفيق.